تعال نشوف مع بعضينا الكيس دي. A 49 years old man presents with a 4-week history of recurrent headaches occurring at the same time every day. يعني بيجي له هيديك في نفس الوقت كل يوم بقاله 4 أسابيع. Shortly after going to sleep بيصحي من النوم. It was usually معلش يعني اللغة والكلمات أنا يعني مكتوبة شوية فيها errors بس بنحاول نتفاهم مع السؤال اللي موجود كما هو يعني. It is usually associated with pain around the right eye واللacrimation. يعني هو باختصار بيجي له pain بطريقة منتظمة كل يوم recurrent attacks of headache في ال same time every day. بعد ما يدخل في النوم يصحى severe pain و around pain في الرايت اي جامد قوي كمان معاها واللacrimation. دي typical بتاعت مين؟ الايه الكلاستر هيدك. ده طبعا الحروف دي لازم تبقى كانت كابيتال يعني فانا لكن زي ما بكررها انا بديل مع الاسئله المتاحه امامنا. there is no aura في الاملي اكزام يعني there is no aura and the episode lasts less than an hour. يعني الابيزودز دي بتلاست في حدود 1 hour او اكتر سنه. the headache is relieved by movement. What is the cause of this headache؟ يعني هو الحقيقة يعني مع اعتذاري لكم عن الايرورز في اللانجوج الكثيرة، ولكن هي حالة recurrent attacks في headache بتصحي من النوم وفي لاكريميشن جامد في العين ومتتالية كل يوم. دي تمشي مع حالة الكلاستر هيدك اللي هي زي العناقيد جنب بعض اللي هو بيجوا ديلي دي ومعاه اللاكريميشن وفي الاي وبتبقى ريد ساعات وفي نيزل سكريشن ساعات تزيد كمان معاهم. بيبقى ريليفد شويه ساعات بالموفمنت على عكس مثلا ايه الميجرين يبقى مثلا الدارك روم هي اللي تحسنه. فهنا دي غالبا حاله كلاستر هيدك واللي هي بتبقى ايه زي ما قلنا ايه بتبقى ريكارنت ايه افري داي بسرعه. عشان كده ناس بيقولوا احتمال ريليتد للالرجيك رياكشن حاصله او كده. الاكيوت اتاك بتاعتها معروف بنديها ايه اكسجين هاي فلو اكسجين 100% بتعالجها. في اللونج تيرم بندي فيراباميل من احسن الحاجات في الكرونيك كيسز بتاع الكلاستر هيديك. Variable features of kwashiorkor include all of the following except anemia. موجود انيميا طبعا. ectodermal changes طبعا السكين بيحصل فيه changes واضحه جدا من nutritional deficiency والانيميا برضو من nutritional deficiency. GIT manifestation او gastrointestinal manifestations ممكن تبقى موجوده معاهم طبعا. الجروث ريتارديشن دي الحاجه اللي ايه اللي غلط معذره دي اللي غلط. الجروث ريتارديشن ما بيحصلش في كواشيركور. ليه؟ لان لما في حالات كواشيركور بيزيد الجروث هرمون. يعني من ضمن الديفرنشال دايجنوزس للجروث هرمون العالي لو نيجي مثلا في الاكروميجالي بنحط ديفرنشال دايجنوز ايه اسباب الجروث هرمون العالي. فمن اسبابه السيفير مال نيوتريشن زي كده ساعات تعلي الجروث هرمون كأن البودي بيحاول يحافظ ايه على الكالوريز المتاحه ومش عاوز يفقدها فبيحاول يحافظ عليها انه يبني بيها نفسه لحسن ايه يمكن يحتاجها بعد كده. فتلاقي الجروث هرمون عالي عندهم. طبعا في مالتيبل فيتامين اند مينرال ديفيشنسيز ايه موجوده عند حالات الكواشيركور. فكل الحاجات النقاط اللي فاتت صح ما عدا واحده اللي هي اللي ايه ان في جروث ريتارديشن في الكواشيركور. لا ما بيحصلش كده بالرغم من المال نيوتريشن بتاثر على الجلد بتاثر على الجي اي تي فيتامين ديفيشنسيز مختلفه بانواعها. فدي حاله كواشيركور اهي. دي نقدر نقول ان هي اللي فيها كل الفيتشرز اللي شفناها والهايبو البومينيميا والاسايتس ولكن الجروث هرمون بيعلى فيهم كمحاوله من البودي انه ينقذ نفسه بانه يكون شويه نفسه. فما بيحصلش جروث ريتارديشن ايه معاهم. A patient with poorly controlled asthma starting on Montelukast has started يعني on Montelukast. What is the mechanism of action of this drug؟ يعني ايه الميكانيزم اوف اكشن بتاع المونتلوكاست؟ ده دواء مشهور جدا جدا لازم نعرفه. معروف في الازمه عندنا السلبيتامول بيتا تو ستيمولانت والستيرويدز والقصه كلها. ولكن
مونتيلوكاست ده اساسا ليكوترايين ريسبتور ايه انتاجونست. يعني هو الليكوتراينز بتلعب رول كبير جدا في حالات البرونكيال ازمه، فوجدوا ان الليكوترايين ريسبتور انتاجونست زي ايه المونتيلوكاست ده من افضل الادويه اللي بتستخدم في السيفير ريزيستنت كيسز التي لا تستجيب لشيء اخر، فممكن ندي فيها المونتيلوكاست ده هو كليكوترايين ريسبتور ايه انتاجونست من الحاجات، ودي علبته شكلها كده المونتيلوكاست. ده دواء بيستخدم في السيفير كونديشنز الريفراكتوري، العلاج بتاعها للادويه الاخرى في حالات الايه البرونكيال ازمه. المونتيلوكاست ليكوترايين ريسبتور ايه انتاجونست. هو حاطط هنا مجموعه اختيارات اللي هو ايه اجونست او بيتا ريسبتور مش عارف ماسكريك، لا ده ليكوترايين ريسبتور ايه انتاجونست ايه المونتيلوكاست. 48-year-old man presents 3 months history of worsening abdominal pain radiating للباك. هو طالما في abdominal pain radiating للباك مخ بيروح على احتمالات ايه pancreatitis associated with weight loss and progressive anorexia. هو 3 months history دي مش حالة acute، يعني حالة غالبا chronic pancreatitis طالما بقى لها المدة الطويلة دي، ولكن انه جاي البين من البنكرياس radiating للباك البين بيبقى كمان سيفير جدا مع بعد الاكل، لان البنكرياتيك سكريشنز تبدا تزيد وهو اوريدي انفليمد وفي اوبستراكشن في الكاناليكولاي بتاعته من الانفلاميشن والاديمه، ما هي في كرونيك بنكرياتايتس مع زياده الافرازات والسكريشن مش عارفه تعدي على ان الكاناليكولاي مضغوطه ومفعوصه بالانفليمد بنكرياس، فتعلى التنشن فيه والبريشر تعمل سيفير بين بعد الاكل. هذا مشهور كاركترستيك لدرجه العيانين الكرونيك بنكرياتايتس بيكرهوا الاكل، يعني الله يكون في عونهم، يعني حاجه مرهقه جدا نفسيا حتى الواحد يتخيلها، بيكرهوا الاكل لانه بيتسبب لهم في بين. فتبص تلاقي ايه اللي يجي لهم سيفير ويت لوس وبروجريسيف ايه انوركسيا زي ما قلت لكم، ان هو بقى يكره الاكل لانه بيتسبب له ان البين يرجع له. Over the last week his wife had told him that he is looking yellow كمان، بدأ يبقى لونه yellow. What is the most likely diagnosis؟ هنا الحقيقة اليلو ديسكالريشن ساعة ما دخل هنا بدأنا نتكلم في حاجة ضربة في الاثنين، البنكرياس والبيلياري. هنا ما بقتش بس كرونيك بنكرياس، لا ده في كانسر بنكرياس كمان هو اللي عامل ايه القصة دي، ضاغط على البيلياري سيستم. يعني لو ما كانش العيان بقى يلو وقفنا هنا بس، ده ممكن تمشي ايه ابدومينال بين رادياتنج للباك وويت لوس وانوركس، دي تمشي مع كرونيك بنكرياتايتس. بس دخول الجوندس دي مش بتاعت كرونيك بنكرياس، دي بتاعت كانسر في البنكرياس، ضغط على البلياري سيستم ايه وعامله الجوندس، فمأثره على البنكرياس من ناحيه وعامله له المشاكل دي والبين والرادين، ومعاها جوندس عشان ايه سد البلياري سيستم اهو، ففي العامله ايه اوبستراكتيف جوندس تبقى فيري ديب يلو زي ايه الصوره دهيت. فكومباينيشن ما بين الابدومينال بين رادياتنج للباك ومع الجوندس دي حاجه ايه في الحته دي كانسر هيد بنكرياس غالبا، وده الاختيار ايه اللي وقع عليه في السؤال كارسينوما اوف ذا هيد اوف ذا بنكرياس. يبقى هنا هو تكمله السؤال تقول لنا قد ايش مهمه، يعني ما تسرعش. يعني انا لما كملته عرفت الاجابه، بيقول لك في اليلو ديسكالر خلاص بقى ما بقتش كرونيك بنكرياتايتس، دخلنا في كانسر بنكرياس والاكيوت ما تبقاش 3 اشهر بداهه يعني الكارسينوما لوكالايز للبودي بتاع البنكرياس مش هتعمل جوندس، هتبقى في الحته دي بعيده قوي لو في البودي والتيل عن البيلياري سيستم. فهو يعني تكمله السؤال بتوضح لنا ان دي في كانسر ايه هيد ايه بنكرياس. طيب تعالوا نشوف السؤال ده. Which of the following statements about ischemia reperfusion syndrome is correct؟ حاطط مجموعه حاجات هنا. في حاجه اسمها اسكيميا ريبرفيوجن سيندروم، لما بيبقى في تيشو في اسكيميا زي ما كان مثلا انفاركشن او جانجرين في الليج الى اخره، وبعدين يحصل ريبرفيوجن مفاجئ للمنطقه عامه، بيحصل سيندروم بيبقى فيها دامج جامد للتيشوز، فاسمها اسكيميا ريبرفيوجن سيندروم. فهو قايل ايه this refers to the cellular injury because of the direct effect of tissue hypoxia. لا هي دي اساسا سببها ايه الريبرفيوجن. It is seen after the normal circulation is restored to the tissues following an episode of hypoperfusion. نعم الإجابة دي سليمة. It is seen after normal circulation restored
بيحصل ان البلاد فلو القوي جدا ده في التيشوز اللي هي كانت هايبو بيرفيوزد اوريدي بيعمل some forms of injury بتبقى mediated بميدياتورز عديده واوكسيديتيف دامج للبلاد فلو المفاجئ. فمهم قوي ناخد بالنا من موضوع الريبرفيوجن والاسكيميا ريبرفيوجن سندروم دي نتيجه عوده البلاد فلو مره اخرى في تيشو اسكيميك من خلال ميدياتورز معينه بيعمل سيفير تيشو دامج. فهنا هو it is seen after the normal circulation is restored to the tissues following an episode of hypoperfusion. يجي بعدها رجعنا البلاد فلو بسرعه ممكن يحصل تيشو دامج بيسمى اسكيميا ريبرفيوجن سيندروم. اوكسيديتيف دامج زائد other forms of mediator induced damage بتحصل مع السادن ريبرفيوجن اللي ممكن بيحصل في الحالات دي. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.